دابا غادي نهضر على لا نورم سوبوردوني ولا لي نورم سوبوردوني. هاد لي نورم سوبوردوني واحد لا نورم كنديفينيها في ليسباس دي زابليكاسيون لينيير كونتينيو. واخا نمشيو بشويه بشويه، واخا كنت هضرت عليها في لي فيديو اللي قبل اللي كنت درتهم في الاول د العام، راه كنت هضرت عليها تقريبا على هادشي، ولكن ما كانش في الواقع. دابا بديت هادشي من الاول. واخا سوا un espace et F menu de la norme F, deux espaces vectoriels normés, عندنا هاد L de EF كنسميوه l'ensemble des applications linéaires continue. Bien sûr, sauf en dimension finie, regarde, les applications linéaires sont continues. En dimension finie, toutes les applications linéaires sont continues. Ou la définition de la continuité, باش نبين واحد l'application linéaire continue. عندنا في واحد l'application من E F, application linéaire. هذه est continue si seulement si elle existe C strictement positif tel que phi de x en norme de f inférieur à c fois x en norme de e. On définit fin de l'espace là dans LEF l'espace des applications linéaires continues. راه كاين اللي كيدير ليه هنايا واحد السي باش زعما لينيير كونتينيو، ولكن انا خليتها كوم. On définit dans LEC une norme هي شوف كتكون sup ديال phi de x en norme de f على la norme de x هنايا avec x différent de 0. هاد لا نورم هادي كتسمى لا نورم سوبوردوني. هادي راه مهمة هاد لا نورم هادي. لا نورم هنايا ممكن نديرو 3 ديال لي بار. لا نورم سوبوردوني دو la norme de E et la norme de F. Où on peut montrer que la norme subordonnée d'F est sup phi de x F avec la norme de x égale à 1. Où il y a l'inf d'LC. Pardon. L'inf d'IL had laissé supérieur à 0 tel que phi de x en norme de f inférieur à c fois x norme de e. Définition de la continuité. Il existe une constante telle que quel que soit x appartient à e que je compte à la valeur. غادي نديرو واحد لابليكاسيون soit E l'espace des applications linéaires continues l'espace des fonctions continues sur 0, 1 vers R. غادي نديفيني واحد لابليكاسيون linéaire continue غادي نبينها linéaire continue
من f هنايا j'associe l'intégrale de 0 à 1 de f de t dt. واخا montrons que phi est linéaire continu. خاصنا نبينوا بان هاد في لينيير كونتينيو وغادي نعطيكم لا نورم سوبوردوني شحال كتساوي في هاد الحاله هادي. راه درت واحد ليكزرسيس هنايا غادي تقلبوا في واحد البلاي ليست ديال لي فونكسيون هادو فاريابل. غادي كاين هادشي اون ديتاي درنا لي زيكزرسيس بزاف وشرحنا لا نورم سوبوردوني مزيان. المهم معليناش دابا خديت هاد لابليكاسيون في من سي دو 0 1 vers r اشاك اف جاسوسي لانتيغرال ديالها سور 0 1. قال لك بين بان هاد لابليكاسيون هادي لينيير كونتينيو. هادي اي لينيير راه باينه علاش حيت لانتيغرال اي لينيير. عندنا في اي لينيير كار لانتيغرال اي لينيير. راه باينه ولا فيك ما تكتب غادي تاخذ دو فونكسيون اف و جي وغادي تحسب في دو اف بلس جي وغادي تبينها بينها هي في دو اف بلس في دو جي وتاخذ واحد السكالار. المهم ماليناش دابا خصنا نبينو بان في اي كونتينيو sur E. باش نبينو بان في est continu, je dois trouver l'existence ديال واحد l'entier ديال واحد الغيال. خاصني نلقى l'existence ديال واحد سي واحد الغيال strictement positif tel que phi de x en norme de f inférieure à c en norme de x en E. هنايا شوف هاد انا خدام هنايا كلكو سوا اكس ابارتيان لو. المهم انا كنهضر هنايا اون جينيرال. هنايا في دو اف ليماج ديال هاد اف هادي كاينه في ار. لا نورم اللي عندي هنايا هي لا فالور ابسولي. غادي ناخد في دو اف ايغال لانتيغرال دو 0 à 1 de f de t dt. هذا inférieur à l'intégrale de 0 à 1 ديال f de t dt. هنايا غادي نخدم بواحد لا نورم انفيني. غادي نخرج هادشي الماجوري بلا نورم انفيني واللي تبقى ليا الانتيغرال من 0 ل 1 دي تي راه هي 1. لقينا هنايا شوف في دو اف est inférieur à f infini. قلنا شنو هي لا نورم سوبوردوني؟ لا نورم سوبوردوني راه هي السوب ديال في دو اف الى f infini. Bien sûr f différentielle. دونك هاد لا نورم سوبوردوني في هاد الحالة غادي تكون inférieur à 1. D'autre part, شنو عندي؟ المهم خصني نقول ديون بار و دوطخ بار ماشي مشكل. هادي راه عندي هي السوب ديال هاد لي اف هادي. اون بارتيكولي هادي السوب راه كبيره على كاع لي فونكسيون. اون بارتيكولي غادي تكون كبيره على اف 0 ايكال 1. لاحظ معايا الا خديت اف 0 ايكال 1 لا نورم انفيني ديال اف 0 راه هي 1 و في دو اف 0 اللي هي الانتيغرال دو 0 1 دي تي راه هي 1. عندي هاد لا نورم سوبوردوني اللي هي ديفيني كون لو سوب راه صغر من شوف من في دو اف 0 لا اف 0 وهادي راه هي 1 سور 1 اللي هي 1. Donc, لقيت بأن la norme subordonnée de phi est supérieure à 1. Où de 1 et 2, d'après 1 et 2, on peut déduire que la norme subordonnée est égale à 1. راه درت كاين واحد التمارين كنت خدمت بزاف على هاد لا نورم سوبوردوني كتبها في يوتيوب. نورم سوبوردوني راه واقيلا طالعين لان ما كاينش. المهم لي فيديو قلالين على هادو في يوتيوب راه غادي تلقاهم. وسينو قلب غير في البلاي ليست ديالي ديال لي فونكسيون بليزيور فاريابل غادي تلقى هادشي مشروح اون ديتاي بالكور وبلي
ليكزارسيس وكلشي. والله يوفق والله المايك. هنايا نسيت شوف، هنايا قلت لكم بان هاد في هادي لينيير كار انتيغرال لينيير، وهنايا شوف هنايا هاد في اف من بينتها صغر من اف انفيني، دونك هاد في اي كونتينيو. في اي كونتينيو وصافي. هنايا باش لقيت بان هاد لا نورم سوبوردوني صراحه ما بقيتش عاقل واش نقدر نكون زربت عليها ولا ما. المهم هانتوما شو هادي في لينيير وهنايا راه بينتها كونتينيو، لان لقيت هاد السي هذا هو واحد. هانتوما في دو اف هنايا خدام بلا فالور ابسولو، وهنايا خدام بلا نورم انفيني، وهنايا هاد الغيال هذا هو واحد.